الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا آمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا آمين. وشاهدنا وغائبنا آمين. وصغيرنا وكبيرنا آمين. وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم أكرم نزله. اللهم أكرم نزله. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داري
وأهلا خيرا من أهلي وزوجا خيرا من زوجي وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم أدخله الجنة الفردوس وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم هذا عبدك كان يشهد أن لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك لا شريك لك لا شريك لك ويشهد أن محمدا عبدك ورسولك أصبح فقيرا إلى رحمتك وأصبح غنيا عن عذابه تخلى من الدنيا وأهلها إن كان زاكيا فزكيه وإن كان مخطئا فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم عبد الحفيظ بن شرف الدين في ذمتك اللهم عبد الحفيظ بن شرف الدين في ذمتك وحبل جوارك وحبل جوارك وفقه من فتنة القبر ومن عذاب النار اللهم وقه من فتنة القبر ومن عذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم هذا الرجل بنت أمتك احتاج إلى رحمتك احتاج إلى رحمتك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه تخلى من الدنيا وأهلها إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن خطيئاته فتجاوز عن سيئاته اللهم نوّر قبرها اللهم ارفع مقامها واسكنه وسيع مكانه اللهم اسقه حوض من نبي صلى الله عليه وسلم اللهم نوّر قبرها اللهم برد مسجدها وأعذها من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم أنت ربها وأنت خلقتها وأنت هديتها إلى الإسلام وأنت قبضت روحها وأنت أعلم بسرها وعلانيتها جئنا شفاعة فاغفر له جئنا شفاعة فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم وصلى الله تعالى على الخير الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله पीछे आ रहे हैं उधर ही आ रहे हैं यार पीछे आ रहे हैं उधर पीछे आ रहे हैं उधर आ रहे हैं चुके रह जाओ नीयत को बनाने में जाने का रास्ता में हमारे साथी डॉक्टर साहब की नीयत को बनाने में ले जाने का रास्ता में उधर से बंदे एक तरफ से दाखिल होंगे राइट साइड से दाखिल होंगे लेफ्ट साइड से बाहर जाएंगे देखकर मेहरबानी आपकी
कराम मेहराब की दाईं साइड से आए और बाईं से निकलते जाए। मस्जिदी दरवाजे की तरफ से रास्ता बनाया गया है। आपसे मोहब्बाना गुजारिश है कि बाईं तरफ से तशरीफ